الحمض الأميني الأسبرتي، فهو يتكون من 3 وظائف: وظيفة الأمين فوق الكربون ألفا، ثم وظيفة الكربوكسيل فوق الكربون ألفا نفسه، ثم الشق R، والذي يتكون هنا كذلك من وظيفة حمضية أخرى ثانية. الكربوكسيل أو الكربون ألفا فهو الذي يظهر أمامكم في الصورة كما ترون هنا. الكربون ألفا مجموعة الأمين فهي توجد هنا كذلك مع الأزوت باللون الأزرق. كذلك مجموعة الحمض فونكسيون أسيد هي تظهر هنا، لأضغط كذلك على مجموعة الشق R فهو يظهر هنا كذلك. L'acide aminé, acide aspartique, pour récapituler ce que nous parlons tout à l'heure, il est constitué donc de 3 fonctions. Une fonction qui est la fonction évidemment aminée, avec l'azote qui apparaît ici en bleu. Une fonction carboxylique rattachée au carbone alpha qui apparaît ici. Une fonction radicale qui contient aussi une autre fonction acide. Regardons maintenant le côté amine. Le côté amine, il est représenté de cette manière-ci. Le côté acide, il est représenté de cette manière ici. Et puis le côté radical, il est représenté de cette manière ici. لنتكلم عن تأين الأحماض الأمينية. Parlons de l'ionisation des acides aminés. نأخذ هنا مثل الحمض الجلوتامي الذي يتكون من مجموعة الأمين بطبيعة الحال، ومجموعة الكربوكسيل فوق الكربون ألفا، ومجموعة الشق R والتي هي ذات طابع حمضي كذلك. يلعب البيهاش دورا هاما في شحن الحمض الجلوتامي. الحمض الأميني كيف ما كان حاله شحنه كهربائيا إما إيجابيا أو سلبيا. تفكك الوظائف أو المجموعات. تفكك الوظائف المتأينة يبدأ في الترتيب وفق نقاط بيكا 1 بيكا 2 بيكا R هنا، نقاط تميز كل حمض أميني. يبدأ التفكك بطبيعة الحال بالمجموعة المتأينة ذات البيكا المنخفض، وفي حالة الحمض الجلوتامي فهي بيكا للكربوكسيل ألفا، وبيكا 1 تساوي 2.2. يليها تفكك المجموعات الأخرى بالترتيب بطبيعة الحال، بالترتيب التصاعدي لبيكا، حيث أننا نعرف مسبقا أن بيكا 2 والذي يميز المجموعة الأمين هو يساوي 9.7، أما بيكا الشق R فهو يساوي 4.3. إذن التفكك سيبدأ ببيكا 1 بمجموعة الكربوكسيل فوق الكربون ألفا، يليه تفكك وظيفة الكربوكسيل الموجودة في الكربون الآخر الشق R كR هنا، ثم في الأخير تتفكك وظيفة الأمين بطبيعة الحال. في وسط شديد الحموضة يوجد الحمض الأميني في شكل A+، وهو ذو شحنة موجبة بطبيعة الحال، فعند الارتفاع التدريجي للبيهاش يبدأ تفكك المجموعة R هنا CO-، حيث ينتقل الحمض الأميني من A+ إلى A+-. بعد هذا ترتيبيا بيكا 2 هو الأعلى، فبعد يتفكك المجموعة الأمين بطبيعة الحال، وحيث ننتقل هنا تدريجيا من شكل A+- إلى شكل A+2-، وينتهي الأمر بوجود حمض أميني في شكل A2- بطبيعة الحال. الكل هذه
أنواع من الأحماض من الحمض الأميني في أشكال مختلفة هو يظهر في ما يسمى بمنحنى المعايرة. منحنى المعايرة أي courbe de titration de l'acide aminé، فهي تتميز بطبيعة الحال بنقاط مختلفة. النقاط التي لا يتغير فيها البي مثل هنا وهنا وهنا فهي نقاط بيكا. هنا نقطة بيكا 1، هنا نقطة بيكا ار، وهنا نقطة بيكا 2 للحمض للمجموعة الأمين بطبيعة الحال. هناك كذلك مواقع يتغير فيها البي اتش بسرعة كبيرة، وهي موجودة هنا كذلك، وموجودة هنا. نقطة البي اتش اي أو نقطة التساوي الأيوني أو التساوي الكهربائي إن شئتم، بوان إيزو إلكتريك بي اتش إيزو يونيك، فهو يساوي معدل البيكا التي تحيط بالشكل A plus moins. Le PHI ou le PI est tout simplement égal au PK qui entoure tout simplement la forme A plus moins، والتي لها شحنة بطبيعة الحال forme A plus moins qui a une charge globale nette égale à 0 ici. في حالة الحمض الأميني الجلوتامي فبطبيعة الحال سيكون ال PHI للحمض الجلوتامي هو PK1 زائد PKR مقسوم على 2. لنتذكر إذن أن منحنى المعايرة لحمض أميني كحمض الجلوتاميك هنا يعطينا نقط معينة ويمكن التعرف عليها بسهولة. نقطة البيكا 1 فهي تساوي 50% من الحمض الأميني في شكله A+، و50% في شكله A+-. نقطة بيكا فهي 50% من الشكل A+-، و50% من الشكل A+2-. أما نقطة بيكا 2 التي تمثل الأمين فهي تتناسب مع 50% من الشكل الحمض الأميني A+2-، و50% A2-. بطبيعة الحال النقط الموجودة هنا في الوسط الPH الذي يناسب هذه النقطة هنا مثلا فهو معدل PK2 بالنسبة لهذه الحالة زائد PKR ثم نقسم على 2. كذلك نفس الشيء بالنسبة للنقطة هنا فهنا PKR زائد PK1 مقسوم على 2 والذي يتناسب مع نقطة PHI. في المختبر نقوم بمعايرة الأحماض الأمينية بالشكل التالي. بطبيعة الحال سنأخذ الحمض الأميني إما محمض شيئا ما لكي ننطلق من الشكل A+، ونضيف بعد تدريجيا القاعدة النواش مثلا، أو فقط ننتقل من الحمض الأميني في المحلول كما هو ونأخذ نقطة pH ونقوم بإضافة إما الحمض كحمض الكلوريدي HCl أو القاعدة كذلك. لنرى الفيديو التالي. La titration d'un acide aminé par pH-métrie nécessite les instruments et matériels suivants: un pH-mètre, un agitateur magnétique pour agiter la solution, bien sûr la solution d'acide aminé, de la verrerie, un bécher, une éprouvette, un agitateur magnétique. Alors on va prendre les 40 millilitres du glycocol, ici un acide aminé, qu'on va mesurer d'abord. On mesure comme ça, ça fait à peu près 40 millilitres qu'on verse dans un bécher et puis qu'on dispose comme ceci. Et puis on va mettre un barreau aimanté qui permet
agiter la solution. Et puis après, on va faire le montage suivant. Et on va commencer donc ici à vider un peu de la CL qui est dans la burette ici. Et ça va faire quelque chose qui est étudiant. Et en même temps, évidemment, il faut lire le pH qui s'enregistre ici. Je rajoute, et puis après, je lis le pH. Je rajoute, et après je lis le pH et je note combien ça a été versé, ça a changé, je note et ainsi de suite.